اش خرجك في هاد الليلة امي فتيحه؟ اش خرجك؟ ولدي خرجني، بغيت الناس يعطيوني حقي من هاد المراة. هاد المراة جارتنا، جابتها جمعية سكنت هنايا ودرنا معاها حنا مزيان. هاد المراة دابا ولات كتحد للساكنه كاملة، الساكنة كامله، ويجيو الناس مسؤولين ويسولوا الناس بان هاد المراة قالت لك هاد الناس كلهم كيديروا لها الشعوذه، كلشي قالت حنا كنديروا الشعوذه. هاد المراة درنا معاها مزيان، قالت لك درتوا لي الشعوذة باش ولادي يسقطوا في الباك، درتوا لي الشعوذة باش حولوا السوق، دايرة داك الهبال. واليوم لحقتني، مشات قيدت بنتي في الجدرميه، قيدت عند بنتي الجدرميه. دابا محيحه. اه عيطوا لينا، خدت داروا ال mention ديالهم مع حنان. جينا لقات الدري بارك برا، جات حتى الليل ولقات الدري بارك ليه في واحد الموت بركت كتعاير فيه. قالت له والله تصيفط الحبس الا ما شدوهاش، انا عارفه هادوك تيعرفوا حنان، ما بغاوش يشدوها، والله تصيفط الحبس، انا غنمشي معاها حتى للرباط ونصيفطك حتى وياها للحبس. الدري فاعلنا بداو كيعايروا فيه ولادها، كيقول لي سير شوف امك كتمشي للمرسى، كيمشي تمشي للمرسى، خدام خدمة راجل، والناس كيعرفوها كامل على الصعيد الوطني. وكيفاش قالت لكم درتوا لها السحور؟ قالت لك درتوا لها التوكال في الحولي، كيفاش قادت الحولي يا امي فاتحة؟ ما عرفت، حولي بقولوا قالت لنا فيه الشعوذة، ما عرفت. وكيفاش درتوا فيه التوكال هاد الله الحولي؟ اعلم، بغينا نعرفوا هذاك الحولي اش فيه. واش عطيتوا لها حي ولا ميت مذبوح؟ ويلي انا الزود بحال ولدي في الدار. هاد السيده راه باغا دير شي مشكل هنا في هاد الموبلات. هاد السيدة راه ساكنة في ال meuble جوج وحنا في ال meuble ربعه، وطلعت لي حتى للدار الفوق وهبطوها غير الجيران. تهجمت عليك حتى لدارك امي فاتحة. اه، وقلنا يدوزناها ليها، مع ذلك كنتفاجئوا من gendarme عيطوا لبنتي. مشينا عادي حيت عارفه راسها ما كاين والو. قالت لك جندرميه كيجيو عندكم كتبيعوا الحشيش وتبيعوا الفانيد وتبيعوا الكوكايين، والجندرميه ما كيديروا معاكم كوكايين والو. كاع. اه، المس الدرك بهاد الكلمة راه كاين في الفيديو قايلاها. والحمد لله حنا كنعرفوا الدرك الملكي، جوج تلي 3 الصباح كيدوروا على الدروبه كيقلبوا. هادشي كلشي قايلاه راه كاين عندنا في الفيديو، لان هاد المراة كتقلب على شي مصيبة. سمعتي؟ شوف التواناني الله. زيدي كملي كملي يا سمعتي؟ بنتي كملي. لان هاد الناس ما غتقابل معاك يا امي فاتحة. لان هاد الناس كلهم راه باغيين يديروا شكاية لوكيل الملك ويديروا شكاية لهاد الجمعية اللي جابت هاد المراة هنايا، ان هاد المراة كتقلب على الصداع. كيفاش القضية كتشوف جنون في السقف امي؟ ماشي هادشي اللي قلتو ما واش حنا جنون في السقف كنطيروا؟ واش هي قالت لك كيبانوا لها الجنون في السقف؟ واش حنا جنون؟ واش الناس ما يتحركوش؟ راه اقتصادي، راه شعل الطواليت تسمع جارك. هذه كانت ما تململش، هي ساكنة لتحت، ما خصكش تدوي، ما خصكش تململ. يلا علاش كتقلب هاد المراة؟ كتقلب. حنا كناشدوا الناس المسؤولين يديروا لنا حل مع هاد المراة، لان هاد المراة راه جات سكنت في هاد القنت، راه اللي غادي يتعاير. ها هي ضربت مع ولادها. راه اللي غادي يتعاير واللي جاي يتعاير، وكتعاير ولدي، كتقول لي امك في المرسى هي ولادها. سيري للمرسى وسولي على حنان، الناس عارفين حنان. الخدمة ماشي عيب امي فاتحة. لا، الرجالة. لا، فاتحة راه معروفة في سوق الوزير مارشينا، معروفة فيها. هذا عند الدري تسمع. معروفة حنان. عند الدري تقولي لي الهضرة اش كتقلبي عليه؟ وهاد السيدة تقدر تكون مريضه في راسها امي فاتحة. ما مريضاش. يكون عندها مرض نفسي ولا ما شي. مريضاش، عندها مرض نفساني تدخل تكمش، حنا كاع مرض. كاين شي واحد. انت مسطيه كتاكل الفانيد، راه ما كيعرفوا الجيران كاينه ولا ما كايناش. هاد السيدة داكشي اللي دارت في درب غلف، شاكيه بالجمعيه، شاكيه ب les gendarmes، شاكيه بالجيران اللي هي، وجات كتبرد فينا هنا دغدي درب غلف. حنا راه ولاد كازا، حنا كنعرفوا بعضياتنا. اليوم كناش صاحب. كيفاش دري عنده، سمحي لي يا امي فاتحة، أنا ولدي. كيفاش دري عنده 17 عام مضروب في وجهه ومشرب مليح؟ واش هاد السيدة هادي؟ راه الدري شكون هما هاد ولادها اللي دايرين في هاد الحالة هادي؟ بغا يفك ولادها ليها، قال لي ما تعايروش موغيت. الدري ما يفعل غادي يجي ليها. علاش كتقلب؟ كتقلب على شي واحد في الدراري تصيفطوا للحبس. واش السيدة مفرعنه هنا؟ بغات تفرعن وبدات بيا انا، راه بدات بواحد الحيط عالي عليها، راه ماشي حوايج تقساو ولا نقول لك بغات تنقزو، راه بغات تبدا تفرعن وبغات تفرعن على واحد الحيط ما غاديش تنقزو. انا راه باقا ساكته ليها، ومن بعد منها تنقول حشومه، ها جيراني كاملين، انا غادا في 7 سنين الى عمرني سمعوني حتى الصوت ديالي، انا اللي خرجت دابا تنغوت. ومع جوج الليل. وجوج الليل كنشوفها باغا تسبب الدراري. هي قالت لك علاش الجدارميه ما يشدوش حنا اليوم؟ مشيتي للدري كتعيري فيه، علاش علاش؟ ولكن بلاش، اسمح لي امي فاتحة، نسولكم ما دارش منا قال الصورة. لا، هضر. راه كنشوفوا عدد كبير ديال الساكنة. شوف. واش الناس ممكن كيتشكاو منها تما؟ شوف، كلها يبغي بغاة كل شيء. هادوك كتعير. اش كدير لكم هاد السيده؟ عاودي لينا. كتعير، كتخرج هنا كدير live وكتصور ال meuble، هادوك ساحرين ليها. واش هي صحفيه؟ واش صحفيه؟ اش من صحفيه؟ فين وكيفاش صحفية؟ كدير live؟ ها؟ وكيفاش كدير ولا live؟ ولدها كيدير التليفون وكدير اللايفات وكدير، راه عندها تشهير بعباد الله، شهير. كتشهركم عين بين. ها؟ عين بين. شهير عين بين. دابا ودوي معاك تتعايرك، وملي تبغي تجاوبها ينوض ولدها للشرجم يبدا يصور يسجل. عندها ولادها؟ ايه عندها. جبدك وملي تجي تعير جبدك تعير، وملي تجي تعير يوقفوا في الشرجم ويبداو يصوروا ويديروا لك التشهير. علاش كتقلب هاد المراه؟ حنا بالله والشرع انا شي السيده ما كتخافش الله وما يمشي. ما كتخافش الله، كون كانت كتخاف الله تراعي، لاننا حنا ما مسيناهاش، ما قربناش ليها، ما دويناش معاها. وانتم قلتي وتراعي شويه. قلتي انت في العيد الكبير بقات فيكم معيداش مسكينه، قلتي نجيب لها حولي. المراه يلاه سكنات. دير خير ما يطرا باس. اه، وجابوا الدراري جوج، قلت لهم حرام واجي يذبحوا جوج. هاد المراه هي حدايا، انا هاد القضيه راه ما عمرني قلتها، اللي حتى فضحت هي هاد الحسنه، لهنا يجعلها حسنه بوها كاع، لان ما ديزاش فيها. جابت حنا الحوت نعطيها، قالت كتبول فيه حاشا ولادي. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكتعطيوه ليا كديروا فيه التابعه. نعمة الله كدير فيها نعمة داك الله. الشيء. قالت لك اه، وكتطلع عندي للدار، طلعت عندي شحال من مره. ممكن تكون مريضة ودرت مسكينة. معاها مزيان. فشيحه ممكن تكون شوف مريضه. ولدي. حاش باش تقول شوف، اللي مريض كيلوح حوايجو، اللي مريض ما كيصبرش. نعمة حوايجو. الله كدير فيها داك الشيء، راه ما يمكنش واحد بعقله يديرها. اللي مريض ما كيعقرش جارو. جاري حدايا كيتبل من قور غدا ليا الشعواده. قالت واحد السيد هنا حداها من لهيه، قالت كيفيق مع 4 كيخرج كيدير لها الشعواده، كيدير لها الثقاف. اش هو الثقاف؟ الله اعلم. كيخرج هو كتنوض مرتو تضل داير لها الشعواده، هو داير عاد دريه صغيره مقابله وليداتها. الناس الفوق هنايا، جا الراجل يتحرك على pièce ديالو هنا، قالت لي سير حيد هذاك الحمار من تمايا، وزيد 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 وزيد. دابا الناس راه كلهم غيديروا شكايه. وراه حتى هي ناشره حوايجها في الشارع. الوكيل. دابا. اه، هذه الهبيره كتنشر وتعرف تنشرهم. الهبيره ما ينشرش، الهبيره ما كيتحرش من بلاصتو. ومع كامل احتراماتي لهاد الناس. رسالتك الناس المسؤولين جماعه بني خلف، هاد السيده ديال كتشوفها كتقول لها الناس المسؤولين يديروا لنا حل مع هاد السيده، لان هاد السيده راه داك الشيء تغاس. شحال ديال الوقت امي يمشي باش جات دابا؟ هنا شحال؟ شي 3 سنين دابا وهي هاد هنا. 3 سنين هادي كان فيها هاد المشكل. إيه، هي ديما ديما، عين ما كانش اللي حكى لي انا. دابا راه ولات واحد جوج طلعت حتى للفوق. علاش كتقلب؟ وانا راه حيط عالي، والعالي هو الله سبحانه وتعالى. راه اول وحده هجمت عليا تعطيني التيسع، بارك اللي فيك. راه قالوها امي فاتحه، قال لك الخير عمود. اه، عمود. من ضروري تصوتوا فيه. اه، والله القسم، لان هادشي كلشي كاين. تبعد مني انا، تعطيني التيساع، تعطي لولادي التيساع. تبعد مني راه نغمض على عيني، ومرحبا الا بغاو يديونا للحبس. الا عندها شي حد يدينا للحبس حنا موجودين. الحمد لله، القانون فوق الجميع امي. القانون لا يحمي اي واحد، القانون كيحمي كل شيء عباد الله. سمعتي يا وليدي؟ معاك أم. القانون مع كل شيء، معايا ومعاهم، مع كل شيء، والحق معايا ومعاهم، مع كل شيء. هاد السيده راه تهدات علينا، الله ياخذ فيها الحق. كما كتشوفوا معنا مشاهدينا الكرام مباشره من قلب جماعه بني خلف، يعني هذه هذه السيده هذه يعني جارتهم مركبه فيهم الرعب، لا حول ولا قوه الا بالله. الى هنا مشاهدي قناه الشعب، قناه شوف تيفي، نكتفي بهذا القدر على امل نلقاكم بث مباشر اخر. شكرا والى اللقاء.